تلميذه؟ عفاني كريمة ريحان. الله يبارك. شعبة علوم تجريبية من مؤسسة ثانوية مشري ميسو. نشكر أساتذتي الكرام لخاطش عاونونا قاع العام، خاصة الوالدين. نشكر ربي أول شيء، بلا به ما كنا نديرو والو والو والو. شحال تحصلتي على المعدل؟ معدل 16 46. الله يبارك ما شاء الله. شنو هي المواد اللي ربما كنت أنا المواد اللي ما خدمتش فيهم هي العربية والمواد الأدبية. المواد الادبية، يعني ربما هذا راجع للاهمال تاع الشخصي تاعك؟ لا لا، هي قريت وتعبت عليهم، بصح غالب كما كتبها ربي نرضاو بها. ركزتوا على المواد العلمية اكثر. إيه. وكان يعني نتيجة مليحة في المواد العلمية؟ الحمد لله. كانت يعني الكلمة اللي توجهها ربما الاساتذة اللي كانوا عاونوكم؟ نشكرهم شكر خاص لخاطش تعبوا معانا وتابعونا كاع العام، كل الاساتذة المؤسسة واساتذه الدعم دروس خصوصية، نشكرهم شكر خاص. شكرا، شكرا لكم. دريا. راح نتوحشهم بزاف وراح نشتاق لهم بزاف بزاف بزاف، ونشكرهم بزاف لخاطش عاونونا ودعمونا كاع السنين اللي كنا فيهم في مؤسستهم، ونشكرهم بزاف. يعطيك الصحة، نتمنى لك التوفيق. ربما خممتي في التخصص الجامعي ولا مازال؟ أنا بان باغي ندير médecine وان شاء الله يحضر لي. ان شاء الله، يعني هذه حاجة مليحة، نتمناو انه تحققي الحلم تاعك. كان عندك حلم من باش الطفولة. من الطفولة. من الطفولة نبغي ندير médecine. الله يبارك. حلمي وحلم الام المتوفاة ربي يرحمها، الله يرحمها. والحلم تاع الوالد والجد ربي يرحمه، ان شاء الله نحقق لهم امنيتهم. اذا نتمنى كل التوفيق والنجاح للتلميذه عفاني ريحان اللي ربما حققت الحلم تاعها والحلم تاع العائلة تاعها، وان شاء الله مازال تزيد تفرحهم بالتخصص تاع الطب. وكذلك نتمناو كل التوفيق لتلاميذنا اللي ربحوا حتى اللي ما وفقهمش ربي في هذا العام، ان شاء الله يعاودوا يستدركوا في السنوات المقبلة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.